بسم الله से कि जब कारी साहब ये तिलावत फरमाते हैं तो आप सुभान अल्लाह और माशाअल्लाह अब ये इनका हौसला भी बढ़ता है और इनकी पढ़ने की जो सलाहियत है वो भी बढ़ती है। तो आपसे दरख्वास्त है कि
يوم ينظر المرء ما قدم
بسم الله الرحمن الرحيم لا اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم والصلاة والسلام على رسول الله سيدي صلى الله عليه وسلم. اللهم افتح لنا أبواب الخير، اللهم افتح لنا أبواب الخير، اللهم افتح لنا أبواب السلامة، اللهم افتح لنا أبواب السلامة، اللهم افتح لنا أبواب السعادة، اللهم افتح لنا أبواب السعادة، اللهم افتح لنا أبواب البركة، اللهم افتح لنا أبواب البركة، اللهم افتح لنا أبواب المودة، اللهم افتح لنا أبواب المودة، اللهم افتح لنا أبواب القوة، اللهم افتح لنا أبواب القوة، اللهم افتح لنا أبواب الرزق، اللهم افتح لنا أبواب الرزق، اللهم افتح لنا أبواب الجنة، اللهم افتح لنا أبواب الجنة يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين وفرج علينا خاصة. اللهم إنا دعوناك ما أمرتنا فاستجب لنا يا إلهنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد. اللهم إنا
فاستجب لنا يا إلهنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا عزيز يا غفار صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والحمد لله رب العالمين.